سلامة. اليوم باش نوريكم كيفاش تبعثوا فلوس من الكونت صوب فلوس نتاعكم للي ميثود ديسپونيبل نتاعنا. اول حاجه باش تتمتع بالسيرفيس هذا لازم يكون الكونت نتاعك صوب فلوس فيريفي. انا فوالا الكونت نتاعي راهو فيريفي، دونك انت كان ماهوش فيريفي تنجم تتبع لي زيتاب اللي في الفيديو اللي قبله كيفاش تعمل فيريفيكاسيون تاع الكونت نتاعك باش هكاك تنجم تحول فلوس. بي اول ايتاب ننزلوا على ترانسفير دارجون. هنا نفكركم ان احنا عندنا 3 ميثود دو ترانسفير دارجون، سواء تبعث لحبيبك ولا صحابك للكونت صوب فلوس نتاعهم، والا تحول الفلوس من كونت صوب فلوس نتاعك للكونت بانكير والا كونت بوستال كورون، كيما زاده تنجم تحول لي كارت بريبيي دو لا بوست. باش نوريكم لي 3 زيتاب. كان باش نبعث فلوس ان اوتر كونت صوب فلوس يسوفي باش ننزل على فيغ ان كونت صوب فلوس، وهنا باش يطلع لي لازمني نكتب الايميل والا لاي دي بايمون تاع الكليون اللي انا باش نبعث له. دونك نكتب الايميل فوالا، وهنا نكتب المونطون. نفكركم راهو المينيموم تاع الترانسفير تنجم تحول حتى ب 1 دينار، كيما تنجم تحول ماكسيموم 500 دينار بار اوبيراسيون. دونك انا جو سيزي المونطون، وهنا نجم نكتب اتيكيت، معناها نكتب له هذه ترانسفير من عند صاحبك، هذا شنو اي حاجه انت تحب عليها تنجم تكتبها هنا، صاحبك ينجم يشوفها. جوست ننزلوا على كونتينيي، هنا تطلع لنا كونفيرماسيون تاع ترانسفير، وجوست ننزلوا على فاليدي لو ترانسفير ونكتبوا الكود بين نتاعنا. Voilà, le transfert ça a été effectué avec succès. Donc هو كي باش يدخل الكونت نتاعو باش يلقى عنده الفلوس اللي انا بعثتهم له، نجم من بعد هو يستعملهم كيما هو يحب. نوريكم الميثود الثانيه، انه هو نجم نحول شويه الكونت بانكير نتاعي كورون كيما نجم نحول الكونت بوستال كورون، اللي هو لازم يكون لي عن الريب بوستال ولا ريب بانكير. جوست ننزل على ان فيغ ان كونت بانكير، وهنا نختار فيغمون فيغ ان كونت بانكير. لازمني نعمل لاجون تاع الريب نتاعي. اول حاجه في الفورمولير هذه لازمني نكتب الريب اللي هو متكون من 20 رقم، دونك نثبتوا فيه مليح، نكتبوا الريب نتاعنا بي اوتوماتيكمون باش تطلع لنا البنكه والا البوستا باغ ديفو، دونك مانيش اوبليجي باش نختاروها خاطر هي باش تطلع باغ ديفو. هنا في اجوتي اون ايماج لازمنا نعملوا تيليشارجمون تاع سوا ليدونتيفيون بانكير نتاعنا والا ليكستري بانكير. هذوما دوكيمون من عند البنكه يبدا فيه اسمك ولقبك والريب نتاعك واللوغو والكاشي نتاع البنكه. كاين انت الكونت نتاعك بوستال كورون، دونك لازمك تبعث لنا ان ايدونتيفيون بوستال كيف فيه اسمك ولقبك والريب بوستال وفيه الكاشي نتاع البوستا. بي انا هنا جو دو تيليشارجي لو فيشي اللي قلت لكم عليه. جوست ننزل على سواء باش تعملوا فوتو الا تاخذوا من الجاليري نتاعك هذا الفيشي، ومن بعد باش ننزل على انفويي. باش نبعث توا انا دوموند دو فيرمون، هذه دوموند دو جوستيفيكاسيون ريب. فوالا الدوموند نتاعي تعدت لي افيك سوكسي. باش نكمل لي زيتاب. هنا باش نعاود ننزل على فيرمون فيغ ان كونت بانكير. توا باش نبعث الدوموند دو فيرمون نتاعي. نفكركم اني راهو نجم نحول مينيموم 20 دينار والماكسيموم 3000 بار اوبيراسيون. دونك جو سيزي لو مونطون وننزل على انفويي. كيما العاده تطلع لنا الكونفيرماسيون نتاع ترانزاكسيون، ننزلوا على كونفيرمي ومع الكود بين بور سيكوريزي لوبيراسيون. فوالا الدوموند نتاعي تعدت لي افيك سوكسي. نفكركم اني راهو الفيرمون بانكير والا بوستال يبقى انفيرون 24 et 48 heures اور لي ويكاند لي جور فيريي، اللي ماهوش انستانتاني، يعني ياخذ كيلكو زور وتلقاهم موجودين في الكونت بانكير نتاعك. بي والميثود الثالثه انك انت باش تحول الفلوس نتاعك هما للكارت دينار دو لا بوست، معناها جوست تنزل على فيغ كارت دو لا بوست وهنا باش يطلب من عندك تعمل لاجون تاع الكارت. دونك جوست ننزلوا على اجوتي اون كارت باش نكتبوا لي زانفورماسيون تاع الكارت دينار نتاعنا اللي احنا نحولوا لها الفلوس. نفكركم زيد راهو ترانسفير هذايا سي انستانتاني، يعني كي تحولهم توا تلقاهم بالوقت في الكارت دينار نتاعك. الكارت دينار اللي تحب تحول لها الفلوس لازم تكون باسمك، يعني بنمرو بطاقه التعريف نتاعك، سينو راهو ترانسفير ما يتعدالكش، والا لاجون تاع الكارت دينار ما يتعدالكش. هنا انت شنو المطالب باش تكتب؟ باش تكتب الكود بين نتاع الكارت نتاعك اللي هو الكود اللي تجبد منه من ديستريبيتور، باش تكتب الاربع ارقام الاخرانيين نتاع الكارت اللي تلقاها موجوده في الفاس افون تاع الكارت دينار نتاعك. تكتب لي زانفورماسيون هذوما تنزل على فاليدي وهكاك يتعدلك بي. انا بعد ما كتبت لي زانفورماسيون تاع الكارت دينار نتاعي صارت لافيلياسيون افيك سوكسي. دونك نجي هنا نرجع نختار فيغ كارت دو لا بوست ونكتب المونطون. هنا راهو تنجم تحول لو مينيموم 5 دينار والماكسيموم 100 دينار بار اوبيراسيون، يعني في النهار عندك الحق تحول 100 دينار. دونك جو سيزي 5 دينار وننزل على فاليد. هنا تطلع لنا الكارت دينار نتاعنا اللي احنا سجلناها والمونطون قداش باش نبعثو. فما فري دو ترانسفير اللي هو 2 دينار.
دونك نزلوا على فاليدي يصير ترانسفير. جست ننزل على فاليدي وبالوقت نلقاهم موجودين في الكارت اودينار نتاعي، نمشي نجبدهم من ديستريبيوتور وهكاك نستعملهم. نفكركم لو اي ترانزاكسيون تعملوها على صوب فلوس تجيكم نوتيف بار ايميل معناها فيها لي ديتاي دو ترانزاكسيون بور كونفيرمي. داكوغ دونك جست تتبعونا في دي فيديو اخرين باش تعرفوا لي سيرفيس تاع صوب فلوس.